السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي الكرام متتبعين وزوار قناة تعليم الكهرباء من الصفر. قبل البدء نعتذر على التأخر. هذا يعود للضيق من الوقت. ليس لدينا كثير من الوقت لكي نعمل حلقات. الآن رجعنا بإذن الله تعالى، سوف نكمل حلقتنا إن شاء الله أو سلسلتنا من تعليم الكهرباء. في حلقتنا اليوم إن شاء الله كما ترون في هذه الصورة نقدم كيفية توصيل دائرة سماعة الباب باللغة العربية أو الانترفون باللغة الفرنسية مع إمكانيات فتح الباب أو افيك غاش إلكتريك. حنا ما عندناش لاكاش الكتريك باسكو نديرو المونتاج برك هنايا. دونك نسيو نبدلو لاكاش الكتريك بلا لومب ولا باش تشوفوا برك كيفية التوصيل. الان نبداو كما راكم تشوفوه. عندنا قطعتين اساسيتين. بيان سور كاين بزاف اجهزة سماعة الباب. دونك عندنا هاد لابارتي تكون داخل المنزل كما راكم تشوفوا، يختلف التوصيل من جهاز الى اخر. كل جهاز ياتي معه مخطط او دائرة توصيل الخاص بها. كما هذا الجهاز عفوا كما راكم تشوفوا التلفون مصنوع وقيل في الصين. فوالا كما راكم تشوفوا هاو دائرة التوصيل الخاص بها كما راكم تشوفوا. دونك عندنا واحد واثنين الاس اس. هذه تروح لاسيرور او لاكاش الكتريك اللي تفتح الباب، وهذه تروح للقطعة الخارجية كما راكم تشوفوا. دروك نشوفوا هذا المونتاج براتيك. دونك واش نستحقوا كامل؟ دونك نستحقوا دونك لا سورس الكتريك عفوا، بما ان هذا الجهاز المحول الكهربائي الخاص به انتيغري الداخل. هذو هما البراغي الخاص بها اللي تثبت هذا في المنزل. احنا ما نستعملوش البراغي باسكو نديرو برك المونتاج هكذا. وهذا قطعة خارجية كما راكم تشوفوا. هذه تثبت في الحيط في الخارج. بعد كي تثبت هذه ندير هذه القطعة في داخل هذا. دونك هذا ما نستعملوهاش اليوم كما راكم تشوفوا. دونك نستعملو برك طريقة الربط كما راكم تشوفوا. دونك نحيو هذه القطعة كما راكم تشوفوا. هنا كاين المخطط الخاص هذا الجهاز. دونك عندنا كما راكم تشوفوا كيبان لنا مصدر الطاقة للخاص هذا الجهاز. بما انه عنده محول الكهربائي داخل هذا الجهاز، دونك ما نستعملوش المحول باسكو اللي انتيغري الداخل. دونك نبرونشيوها ديريكتومون المصدر الكهربائي الخاص بنا 220 فولت. حنا في الجزائر نستعملوا 220 فولت ولا 230 فولت. دونك نحيو هذا الكابل كما راكم تشوفوا. هنا ماركي 1 و2، هنا ماركي ثاني 1 اس و2 اس كما راكم تشوفوا. كما موضح في هذا المخطط. توجور ما تخافوش كاع من المخططات الخاصة لسماعة الباب. لماذا؟ لأن في كل جهاز يأتي معه المخطط الخاص به. كما هذا الجهاز كما راكم تشوفوا. هذه تبين لنا القطعة الخارجية كما راكم تشوفوا اللي هي هذه. هذا وهنا يبينوا لنا
لاسيرو تاع الباب او لاكاش الكتريك، ستادير تفتح ولا تغلق الباب بهذا ستادير بهذا الجهاز. دونك نبداو في طريقة الربط كما موضح في هذه الصورة. عندنا 1 و 2 يروحوا لابارتي اكستيريور او للجهاز الخارجي، وعندنا 1 اس و 2 اس يروحوا لاكاش الكتريك. نبداو في طريقة الربط. دونك نحتاجو كما راكم تشوفوا وجدت هذا الكابل، سيت ان كابل سبيسيال دي تاع الانترفون. فوالا عنده عزل عفوا هذا الكابل يسموه كابل مبروم، لديه عدة خطوط ملونة كما حنايا نحتاجو غير 2 خيوط في هذا المونتاج كما راكم تشوفوا. دونك كما موضح في هذه الصورة، دونك عندنا 1 و 2 يروح من القطعة الداخلية إلى القطعة الخارجية. دونك واش نديرو؟ نروحو دونك باسكو بما أن هذا الفيل عنده بليزير فيل، أنا حكمت غير 2 لونين مختلفين كما راكم تشوفوا. خيرت اللون الأسود واللون الأصفر، وهنا ثاني كيف باش تكون سهلة الحذاء كما راكم تشوفوا. دونك نروحو نديرو في الآن أو في رقم 1 في بورني رقم 1 نديرو اللون الأسود في القطعة الداخلية. عفوا سمحنا برك نورمالمون نربطوهم قبل ما نبدا لا فيديو. نسيت برك اسونسيال هكذا باش تعرفوا. ومن بعد نروح البورني رقم 2 او اللي ماركي 2 في الانترفون تاعي ولا في سماعة الباب في القطعة الداخلية. نروحو ل2 باللون الأصفر. هي حاجة سهلة كامل في الكهرباء المعمارية والانترفون، ماشي حاجة صعيبة. فوالا دونك درت اللون الأصفر واللون الأسود في القطعة الخارجية في القطعة الداخلية عفوا. نروحو ثاني باللون الأصفر واللون، لازم نريسبكتيو لي كولور كما راكم تشوفوا هنايا ولي شيفر. هنا ماركي 1 و 2 في طريق في القطعة الخارجية كما راكم تشوفوا. دونك نروحو هنا درنا اللون الأسود في رقم 1. حنا هنا ثاني نديرو اللون الأسود في ثاني هنا كما راكم تشوفوا. فوالا درت 1 فوالا كما راه مبين في هذه الصورة. دونك درت 1 لواحد في القطعة الداخلية حتى للقطعة الخارجية، درت 2 للقطعة الداخلية والخارجية أيضا. دروك نبداو نشوفوا. أنا قلت لكم ما عنديش لاكاش إلكتريك، دونك نبدلو لاكاش إلكتريك. درت ان لومب في بلاصتو كما راكم تشوفوا، وجدت هاد لا لومب باش تشوفوا برك طريقة الربط هاد لا لومب. بما ان هاد الجهاز يخرج لنا 12 فولت، ما نقدرش ندير هاد لا لومب 220 فولت. دونك واش درت رولي صغير باش يليمونتيه ب 12 فولت، ومن بعد نخرجوا 220 فولت يروحوا لا لومب هذه. دونك ناليمونتيه هذا الرولي ديريكتومون من 1 اس و 2 اس تاع الانترفون تاعنا باش يليمونتي هذا الرولي، ومن بعد هذا الرولي يليمونتينا لا لومب. باش تشوفوا برك كي نضغطوا على
على الزر باش تفتح هنا الباب او باش ناليمونطيو لاكاش الكتريك. تشوفوا هنايا تشعلت لا لومب. درت الرولي ب 12 فولت يخرج، ومن بعد في لابارتي بويسونس تاعو تقدر دير 220 فولت كما راكم تشوفوا. فوالا كما راكم تشوفوا درت لا لومب 220. هنا لو رولي تاع 12 فولت يخرج 220 فولت، ستادير كما راكم تشوفوا لا لومب تاعي ها عنده زوج خيوط يا اخي. لا لومب هذه الرولي هذا عنده دو كونتاكت، عنده واحد مفتوح واحد مغلوق. انا درت الكونتاكت اللي مفتوح ندير له لافاز، نروح لافاز تخرج هاد لافاز تروح لا لومب، ومن بعد ندير ثاني النتر في هاد لا لومب. نديرو هاد الديجونكتور نستعملوه. نربطوه بهذه الطريقة فازي النتر. نتوما ديروه ديريكتومون لاكاش الكتريك، حاجة سهلة. لي كاش الكتريك جينيرالمون تلقاوهم كامل ب 12 فولت. بهذه الطريقة نبرونشيو هاد الديجونكتور، ومن بعد نروحو نبرونشيو الانترفون تاوعنا. فاسد شويه هاد الكونتاكت سي بار سا. فوالا دروك نقلبو كما قلنا، نعاودو لكم برك الطريقه باش هكذا ما تزعلكمش. كما قلت لكم كاين الشيما او المخطط هنا. دونك عندنا 1 2 ومن بعد 1 اس 2 اس موضح في هذا المخطط كما راكم تشوفوا. 1 و 2 راحوا القطعة الخارجية لهذه القطعة كما راكم تشوفوا، عندها ثاني 1 و 2. دونك نروحوا من 1 ل 1 ومن 2 ل 2، هذه حاجة سهلة. ومن بعد عندنا في 1 اس و 2 اس يروحوا لاكاش الكتريك. حنا استعملنا هذا المصباح، دونك رحنا للمصباح تاعنا كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا رحنا لهذا المصباح باش برك تشوفوا الطريقة. دونك خلصنا من طريقة الربط. دروك نشوفوا اسك يمشي ولا ما يمشي. فوالا دونك كما راكم تشوفوا دروك نشوفوا اسك يمشي ولا ما يمشيش. دونك نضغطوا في هاد لا لامب بليتو عفوا في هذا الزر كي يجي واحد من برا باش يحب يصوني للدار، يضغط في هذا الزر كما راكم تشوفوا صوني هنايا كما راكم تشوفوا، يرفد مول الدار يهضر. ستادير اذا يحب يفتح الباب باغ اكزومبل يضغط في هذا البوطو كما راكم تشوفوا ومديسيني فيه لاكلي كما راكم تشوفوا، يضغط كما راكم تشوفوا لا لامب تشعل. فوالا ستادير يفتح الباب، ستادير يبعث لاتونسيون لاكاش الكتريك الخاص هذا الجهاز باش يفتح الباب. فوالا كما راكم تشوفوا الو الو اندو اندو اندو. فوالا الى هذا لقد وصلنا الى نهاية هذه الحلقة. اتمنى انني وفقت في الشرح. اذا لديكم اي سؤال نحن في الخدمة، عندنا لاباج في الفيسبوك ولا خليونا لي كيستيون تاعكم في لي كومونتير. فوالا الى هذا لقد وصلنا الى نهاية هذه الحلقة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الى الحلقة القادمة ان شاء الله.